السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. باريس تشتعل. دي كانت المشاهد امس في شوارع باريس، وكل المشاهد دي يا جماعه مشاهد جديده خلال الساعات الماضيه. الاوضاع كانت كارثيه في شوارع باريس، الشرطه انسحبت من بعض المواقع هناك، المطافي نزلت طبعا لان حصل احراق عدد كبير جدا من السيارات وعدد كبير جدا من الحرائق قادت الاحتجاجات. لاول مره كنا بنشوف استخدام القنابل الحارقة اللي كانت بتعرف عندنا في العالم العربي بقى ايام الربيع العربي بقنابل المولوتوف وغيره. وزي ما حضراتكم شايفين تم احراق عدد كبير جدا من السيارات. بتتكلم على احداث في العاصمة، بتتكلم على ان الشرطة انسحبت من بعض الاماكن هناك، والا ما كنت شفت طبعا المنظر ده. دي كمان مشاهد اخرى من ساحة الكونكورد على ما اعتقد. بص المتظاهرين سيطروا ووضعوا حواجز، الشرطة كانت بتقف بعيد عنهم. طبعا عمليات بقى كر وفر وانسحاب ثم رجوع وهكذا. انما العيال المتظاهرين الحقيقة كانوا بيفاجئونا، يعني الاول مرة تشوفهم بياخدوا قنابل مسيلة للدموع بيرموها على الشرطة يا جماعة زي ما انتم شايفين. فالشرطة نفسها افرادها كانوا بيرتدوا الواقي الخاص بالقنابل المسيلة للدموع. طبعا الحكومة الفرنسية قررت انها تستخدم مادة في الدستور الفرنسي بتسمح ليها، بصوا طبعا عمليات الكر والفر، بتسمح ليها انها تمرر قانون التقاعد دون موافقة من البرلمان، لان البرلمان كان منقسم وبالتالي هم مرروا القانون ده. مشاهد ثورة حقيقية، لأن بقول لحضراتكم الموضوع المرة دي مختلف. أنت مش بتتكلم على السترات الصفراء نازلة في مظاهرات، لا، المرة دي أفراد وفئات مختلفة من الشعب، فبالتالي دي بتبقى ثورة. بصوا ده كان أحد الشوارع في باريس أمس، الشرطة انسحبت منه، المتظاهرين ولعوا فيه بالكامل. مشهد اخر في مكان اخر، طبعا التجمعات يا جماعة بتكون احيانا كبيرة واحيانا بتكون الاعداد لاقل. كمان الفعالية الاحتجاجية يعني بيكون لها توقيت محدد وبتنتهي، الناس دي بتروح لكنها بترجع مرة اخرى وبتعمل احداث شغب وعنف. واحدة من اكثر الليالي سخونة في فرنسا خلال الايام الماضية، لان زي ما حضراتكم شايفين تكلموا ان الاعداد اللي نزلت كانت كبيرة، والمرة دي كانوا اكثر عنفا من كل مرة بينزلوا فيها. ولسه الحقيقة هم بيتوعدوا بمزيد من الاحتجاجات وفوضى حتى تتراجع الحكومة الفرنسية عن قرارها. نتابع ان شاء الله اللي هيحصل.